اهلا بيكم في ريفيوزات. بعد ما عملنا فيديو ريفيو بالمميزات والعيوب لتليفون هواوي اس10 P8، هنتكلم النهارده بالتفصيل عن الكاميرا وهنعرض الخصائص بتاعتها وهنعرض سامبلز للصور اللي احنا صورناها بالتليفون. خليكم معانا. اول حاجه هنبص عليها هي الكاميرا الخلفيه. فتحه العدسه بتاعتها 2 وفيها دول فلاش، وعلى الرغم من سمك التليفون القليل وهو 6.4 ملم، هنلاقي ان الكاميرا ما فيهاش اي بروز خارجي عن جسم التليفون، وده طبعا على عكس معظم الفلاج شيبس الموجوده في السوق اللي بتكون فيها الكاميرا بارزه عن التليفون. شركه هواوي بتقول ان السنسور الموجود في الكاميرا ده هو الاول من نوعه في العالم، وهو بيعالج 4 الوان RGBW ريد جرين بلو وايت، على عكس السنسورز اللي كانت موجوده قبل كده اللي كانت بتعالج 3 الوان بس ريد جرين بلو، وده هيخلي جوده الصور اللي احنا بنصورها بالتليفون احسن في الاضاءه العاليه او في الاضاءه المنخفضه. واخر حاجه هنقولها على الكاميرا ان فيها OIS، وده هيخلي الصور بتاعتك تكون ثابته اكتر لو انت ماسك التليفون بايدك ومش عايز الصور تكون مهزوزه. لو جينا نبص على السوفت وير بتاع الكاميرا هنلاقي ان السوفت وير بتاعها سهل جدا. انت ممكن تتنقل ما بين المودز سواء فيديو او فوتو او بيوتي او لايت بينتنج عن طريق ان انت تعمل سوايب على السكرين زي ما احنا شايفين. الحاجه الثانيه الحلوه موجوده ان الشاتر باتون او الزرار اللي بيصور هو كبير جدا على الشاشه، فده هيساعدك ان وانت بتصور ما تدوسش على اي حاجه ثانيه عشان ما تتلخبطش. زائد ان الكاميرا مزوده باكتر من فلتر للتصوير زي ما احنا شايفين. دي كل الفلترز الموجوده علشان ما تحتاجش ان انت تستخدم برامج تعمل بيها اديتنج للصور. لو جينا نبص على الخصائص الموجوده في التليفون هنلاقي فيها خصائص كتير احنا عارفينها وفي حاجات اول مره نشوفها. لو جينا نبص مثلا هنلاقي هنا البانوراما. طبعا احنا عارفين البانوراما اللي هي بتخليك لو انت عندك منظر عريض او صوره كبيره جدا وتقدر تصورها عن طريق ان انت تصور كذا صوره او تلف الموبايل، وفي الاخر الموبايل بيعمل تحليل للصوره الكامله وبينزلها لك. تاني اوبشن من الاوبشنز الموجوده هو السوبر نايت مود، وده هيكون مفيد لو انت بتصور في اضاءه خافته او بالليل وانت بتصور بره الشقه بتاعتك. هنلاقي ان هو بيعالج الصوره زي ما احنا شايفين، بياخد وقت اطول علشان يعمل معالجه للصوره. زي ما احنا شايفين التليفون بيبدا يفتح الصوره عن طريق ان هو بيحلل الاضاءه اللي داخلها ويعلي الاضاءه بتاعه الصوره زي ما احنا شايفين. ثالث حاجه هي ال HDR، وال HDR هو بيعمل برضه تحليل الاضاءه الموجوده وبيعلي او بيوطي الاضاءه على حسب الاضاءه الموجوده. اما رابع خاصيه من الخواص الموجوده هي الاول فوكس، وده بيساعدك ان انت تغير الفوكس ما بين الاوبجكتس المختلفه الموجوده عندك في الصوره. تعالوا نجربه مع بعض. لو احنا صورنا الصوره دي وبعد ما صورناها لقينا ان احنا عايزين نغير الفوكس ما بين الخلفيه وما بين الزرع الموجود قدام، لو احنا دوسنا هنا على الزرع الموجود قدام هيخلي الفوكس عليه والخلفيه هتكون بلور شويه، لكن لو دوسنا على الخلفيه هنلاحظ ان الخلفيه بقت ظاهره اكتر والزرع هو اللي بقى بلور. من الخصائص الموجوده برضه هي البيست فوتو، ودي بتساعدك ان انت تصور نفس المنظر كذا مره بسرعه كبيره جدا، وفي الاخر تختار ايه هي احسن صوره عجبتك من ال5 أو 6 صور اللي التليفون صورهم. ووتر مارك اوبشن ده بيساعدك ان انت تحط لو انت عندك لوجو معين عايز تحطه على الصوره وانت بتصورها بتقدر تحطه من خلال التليفون بدل ما تصور الصوره وبعد ما تصورها تحط اللوجو. هنا بيعتبر ان اللوجو ده هو درجه الحراره والمكان اللي انت بتصور فيه الصوره. زي ما احنا شايفين لو صورنا الصوره بعد كده بنيجي نعرضها بيكون اللوجو اوريدي موجود عليها. لو جينا نبص على البيوتي مود هنلاقي عباره عن سكيل من 0 لحد 10، وكل ما بنزود السكيل ده كل ما بيبدا التليفون يعالج الرتوش الموجوده في الوش. لو جينا نبص على الصوره اللي احنا صورناها في الاخر هنحس ان هي معمول لها اديت على الفوتوشوب، فالتليفون شال كل الرتوش الموجوده في الوش. الخاصيه اللي اول مره نشوفها موجوده في التليفون هي اللايت بينتنج اللي بتخليك تصور مناظر طبيعيه فيها اضاءه بطريقه مبتكره. هنشوف مع بعض دلوقتي. وزي ما احنا شايفين في الاخر دي ممكن تعمل لها سيف كانها صوره عاديه خالص. كل الفكره ان الموبايل بياخد فتره اطول ان هو يصور فيها، فانت تقدر تعمل اكتر من شكل باستخدام الالوان. واخر اوبشن من الاوبشنز الموجوده في التصوير هو الاوديو نوت، ان انت بيساعدك ان انت تصور صوره وتبعت معاها اوديو ريكوردنج لاي حد محتاج تقول له اي حاجه. الفرونت كاميرا الموجوده في التليفون او الكاميرا الاماميه هي 8 ميجا بكسل، ولو جينا نبص على السوفت وير بتاع الفرونت كاميرا هنلاقيه مشابه بشكل كبير جدا للسوفت وير بتاع الرير كاميرا او المين كاميرا، ففي البيوتي وفي الفوتو وفي الفيديو وفي التايم لابس. من الخصائص الجديده الموجوده في التليفون هي خاصيه البيرفكت سيلفي،
اللي بتتيح لك ان انت تتصور صوره سيلفي باحسن طريقه ممكنه، عن طريق ان انت تدخل صورتك 3 مرات. اول صوره بتكون من قدام، وتاني صوره بتكون من الجنب، وتالت صوره التليفون بيطلب ان انت تتصورها وانت باصص لتحت. بعد ما بتدخل الثلاث صور التليفون بيتيح لك ان انت تعمل اديت على الصوره من خلال اكتر من حاجه. اول حاجه هي السموثنس، او ان التليفون يشيل الرتوش المختلفه الموجوده في الوش. ممكن تفتح الصوره، ممكن تكبر العين، ممكن تخلي الوش ارفع. ده بيتيح لك ان انت تعمل اديت على الصوره بطريقه احسن، لان التليفون بيكون محدد مقاسات وشك مسبقا. وده هيخلي التعديلات اللي انت هتعملها على الصوره دلوقتي هتطبق بعد كده على اي صوره سيلفي هتتصورها. ده كان عرض الاهم خصائص ومميزات كاميرا هواوي اس10 P8. لو عايزين تشوفوا تقييمات ومقالات تانية تابعونا على الويب سايت بتاعنا reviewzat.com. تابعونا على فيسبوك وتويتر وانستجرام ريفيوزات. كان معاكم احمد مغازي، سلام.